الفعل الصحيح هو الفعل الغير المعتل الذي الخالي، حسن جدا، خالي من حروف العلة. جميل جدا. إذن الفعل الصحيح كما يقال، حتى نقيسه أولا يجب علينا أن نحوله إلى الماضي دائما حتى نحكم على الفعل هل هو صحيح أو معتل نحوله إلى الماضي. جميل جدا. إذن الفعل الصحيح خالي من حروف العلة نحوله إلى الماضي. هنا لدينا أنواع من الفعل الصحيح، مثلا سالم فعل صحيح، سالم فعل صحيح، سالم. ما معنى الفعل الصحيح سالم؟ هو الذي لا خال من الهمزة والتضعيف. حسن جدا. ليس بمهموز ولا مضاعف. إذن سالم مثل ماذا؟ خرج. حسن جدا. سالم خرج. لاحظوا معي، هل هذا الفعل في الماضي؟ نعم. خرج. هل فيه حرف من حروف العلة؟ لا. هل فيه همزة؟ لا. هل فيه تضعيف؟ لا. إذن هو فعل صحيح سالم. هلك إلى غير سرق ضرب إلى غير ذلك. إذا نكتفي بهذا القدر. نمر إلى الفعل صحيح مهموز. ما معنى أنه مهموز؟ نعم. فيه سأل مثل ماذا؟ أخذ. عفوا. إذن هنا حرف الهمزة والهمزة. إذن كل فعل ماض في الماضي فيه همزة يسمى وليس فيه حرف من حروف العلة يسمى فعلا صحيحا مهموزا. إذن هذه الشروط. الفعل الذي هو في الماضي ليس فيه حرف من حروف العلة فيه همزة يسمى فعلا صحيحا مهموزا. انتهت هذه النقطة. نعم. نمر إلى نقطة أخرى وهو فعل ماذا؟ مضاعف. فعل صحيح مضاعف. مادة. حسن جدا. مادة. لاحظوا معي. شد. مرة. شد. مرة. إلى غير ذلك. المهم لدينا هناك تضعيف. نعم. شد تضعيف. إذا نستخلص هنا ونخلص إلى أن الفعل الصحيح المضاعف يكون أولا في الماضي تقديره هو ليس فيه حرف من حروف العلة، ليس فيه همزة، إذن هو فعل صحيح مضاعف وفيه تضعيف. طبعا يجب أن تكون فيه تضعيف. نعم. شد. مفهوم؟ نعم. انتهينا من هذا الدرس. نعم. انتهينا من الفعل الصحيح. نعم. انتهينا من الفعل المعتل. نعم. جميل جدا.